ديالنا، ال admin ديال الصفحة ديالنا، اللي انا بالنسبة لي احسن مسؤول. اولا نشكروا السي محمد بجا والناس ديال مقهى دبي على هذا الحفل اللي داروا على الشرف ديالنا وعلى اللاعبين ديالنا، مشكورين. مكونات ديال اتحاد بوفرقوش كيشكرك السي محمد وكيشكروا مقهى دبي على هذه الالتفاته هذه. بالدور ديالنا كنشكروا جميع اللاعبين وكنهنئوا راسنا ونهنئوا الجمهور ديالنا والمكتب على هذا الصعود للقسم الموالي، ونتمناو من ربي يزيد يحقق لنا الافراح ديالنا والسعادة ديالنا. كنشكروا جميع من ساهم معنا من بعيد ولا من قريب، من دعمنا ماديا او معنويا او بالدعاء او بشي حاجة كما كانت، سواء اللاعبين سواء الجمهور سواء جنود الخفاء، يعني ما نساو حتى شي واحد. جماعة مطالصه، مجلس البلدي، مجلس اقليمي، الجهه، الجمهور ديالنا اللي كان كيتبعنا، اللاعبين، المدربين ديالنا، لا سي عبد الرحمن لا سي رشيد لا سي حفيظ ولا المحافظين ديالنا، هشام، اسماعيل، مسلم. يعني الا شي واحد ما ذكرتش السمية ديالو يسمح لي، لان هذا الشيء راه كنديرو تلقائي. مرة اخرى شكرا للجميع، شكرا السي محمد بجاوي مقهى دبي على الالتفاته. ما نساوش الاعلاميين ديالنا وال admin ديالنا السي عبد الرحيم بوتسميت، ما نساوش السي ميمون بوعزاتي ودريوس اصوات دريوش ولا ناظور سيتي سي اسماعيل الجراري، ولا جميع كما قلت اللي كانت كيتبع الفريق ديالنا، كل واحد بالاسم ديالو نشكروه. ما نساوش واحد الشكر للرئيس ديالنا سي محمد حداشي، واخا ما كيتواجدش معنا هنا في الديار المهجر، ولكن كنشكروه جزيل الشكر. كنشكروا عائلة مجعيط، لا سي حسن مجعيط اللي كي ما سمحلوش الظروف ديالو يحضر معنا، لا سي محمد مجعيط حتى هو بدوره ما حضرش معنا. مرة اخرى شكرا للجميع، كل واحد بالسميه ديالو اللي حققنا ولا اللي عاوننا باش نحققوا هذا المبتغى ديالنا اللي هو الصعود اللي حققناه اللي حققناه دابا وسطرنا له في البداية ديال الموسم. الحمد لله ربي وفقنا بالفضل ديالكم، بالرجال، بالجمهور، بالناس اللي كيدعمونا. مرة اخرى شكرا. عندنا واحد الشواهد تقديرية لجميع اللاعبين، رمزية، والناس اللي دعمونا. نحاولوا غادي نديروها بخلاصه. مرة اخرى شكرا لكم جميعا وانتم المسامحة.